السلام عليكم. معكم قناة سوسيتي جاليسيس. اليوم كنبريزونطيكم لوجيسيال دو جيستيون اسيتي ترونس. هاد اللوجيسيال ديستيني لي بواط ديال لي سوسيتي دي ترونسبور. هنا عندنا غنديرو واحد بريف بريزونطاسيون. اول حاجه نهضروا على لي شارجمون. هنا ملي كنقولوا لي شارجمون يعني لي شارجمون اللي كدير سوسيتي دو ترونسبور، يا اما بالنسبه لي كليون ديالها او لا بوان كليون فيغ اون اوتر ديستيناسيون. Deuxièmement, les ravitaillements, يعني الغازوال سواء يعني البلان او الغير باش يكمل الريزيرفوار تيولي بلان. دوزيام لي شوز فاكتوراسيون ديال لي شارجمون. لي دي ا اف بابي فييكول، يعني باش نعرفوا البابي اللي اكسبيرات والبابي اللي باقا اون كور. الكونت بيريوديك شوفور، هذا الصالير ديال لي شوفور. بطبيعة الحال كنتبازاو على البريم ديالو، على الصالير دو باز، على البورسونتاج ديالهم لي شارجمون و ديبونسي روسيت. لاحظتوا معايا هنا ملي غادي نهضروا على الشارجمون. الشارجمون بيان سور عندنا بيان سور الشارجمون كيكون الدونور دوردر اللي هو الكليون بور لو كونت دو سوا الميم كليون او اون اوتر سوسيتي. ديبارتون ديال الكليون اللي كنتعاملوا معاه ديستيناتير. وهنا كنانكليو الدات ديال الشارجمون ولور دي شارجمون والدات ديال ديشارجمون ولور ميم سي. علاش؟ باش نبريسيزيو كل شارجمون امتى دارو شوفور، باش كيديروا عليه واحد سويفي، والسويفي ديال الشارجمون سلع عليه معاه. ليو ديال الشارجمون بيان سور سيكون اكل في الشارجمون. في ديال الديبار على لاريفي، واش فلوت بروبر او سو تريتون، يعني بارفوا ممكن لا سوسيتي تسو تريتي هذيك الشارجمون بور اون اوتر سوسيتي دو ترونسبور. هذه رقم واحد. الشوفور اللي داها الفيكول، والفيكول سيمي رومورك، يعني الا كان هدايا جونغ ديال سيمي رومورك حتى هو. والتيب ديال بريستاسيون كيكون عندنا بليزيور تيب دو بريستاسيون: ترونسبور، مانيوتونسيون بالنسبه للناس اللي عندهم مانيتو، ايموبيليزاسيون، لوكاسيون اللي بغاو يديروا غير لوكاسيون لي فيكول ديالهم والشوفور من عند لي زوطخ، او لوطخ سيرفيس. هنا بطبيعة الحال كيحسب البري يونيتير الكونتيتي. الا كانت شي نيميرو دو فو دو روت كيكون كا ديال اس ان تي ال، نيميرو دو كوموند، نيميرو دو بي ام. بيان سور كيكالكول لنا هذايا. كيسكاني الا عندي ان دوكيمون دي نيميرو دو فو دو روت، نيميرو دو كوموند، نيميرو دو بي ال. هذا بالنسبة للشارجمون. بالنسبة للغافيتايمون، الغافيتايمون كيما كتشوفوا معايا هنايا، يعني غافيتايمون سوا كنديرو ا بوان اولا كنديرو بلان. بطبيعة الحال ليماتريكولاسيون، الشوفور كارني، يعني الكارني كيبدا من كندخلو في لي بارامتر بيان سور. فورنيسور ديال الغازوال ديالنا، بيان سور لي طاريف كيكونوا كانزين. علاش كانزين؟ لانه كتبدل كل واحد سيغتان بيريود. والفي كيلومتراج ليتراج والابوان، باش هنا كنعرفوا الكونسوماسيون ديال ديك الفيكول وديال داك الشوفور. كنديروا واحد سويته، وممكن نسكانيو حتى البون ديال الغافيتايمون الا كان دار الشوفور دار البون وعطاه لينا حنايا. هذا الغافيتايمون. هنا كنجيو لا فاكتوراسيون. بيان سور لا فاكتوراسيون اللي كنديروها كتجي من بعد فاش كديروا لي شارجمون ديالنا. هنا لاحظتوا معايا كنقدروا نتريو بار بليزيور كريتير في الميم كولون، بحال مثلا نيميرو دو شارجمون، نختار نيميرو دو شارجمون اللي بغيت. في دون اوردر سوا ندير يعني عندي فونكسيون نتري بحال عندي فو ديكسل. وبطبيعة الحال كنفاكتوري هاد لي شارجمون. كاين الشارجمون اللي تفاكتيراو، الشارجمون اللي باقي ما تفاكتوراوش، وبارفو كيكون دي شارجمون يعني ماشي ديكلاري. هنا كنجي دي اف. بيان سور دي اف تما الميم برانسيب. لي بابي ديال الفيكول، يعني الفيكول دخلت عندي قبل كنأجطي لي بابي ديالها: كارت غريز، لاسيورونس، ليكستانكتور نيميرو ديالو، الفينيت، الموشار، الفيزيت تكنيك اتسيتيرا، باش كنعرف لي فو اللي غادي تاكسبيراو ليا. وهنا الكونت بيريوديك ليفرور. هاد الكونت بيريوديك ليفرور هو الصالير ديال الشوفور. هنايا لاحظتوا معايا عندي بليزيور روبريك. عندي هنايا لوبيراسيون ديال سي بي سي كونسيرني، عندي سيتوياسيون ديال لي زافونس، عندي هنايا الشيفر دافير اللي حقوا لي، عندي الفيكسو بورسونتاج ديالو، عندي السالير ديكلاري ديالو. هنا باش كيحسب لي السالير ديالو نت ديال الشهر. عاده باش ديبونس اي روسيت، هادي داكشي اللي كيدخل وخرج ليا في النهار.
بطبيعة الحال هادشي اللي شفتو معنا كامل، بطبيعة الحال كنديرو واحد بتيت بارامتراج. هنا الفيديو بغيف بغينا غير بريزونطيو فيه لوجيسيال، لي شوز اللي كيتريتي. ان شاء الله غادي يكون عندنا واحد ليكسبليكاسيون ديطايي ديال هادشي اللي كان عندنا هنا. الا عندكم شي استفسار ممكن تخليونا في التعليقات. و ميرسي بور فوتر اتونسيون et à bientôt.